والله مو قصة ضرب خيانة، ها انتبهوا، هي مو خيانة ولا غموض ولا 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 بتعامل معكم بهذا الشكل. أنا يعني أتمنى أنه ما أنفهم غلط. أنا يعني هي كل القصة وما فيها أنه نحن في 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 جلسة في جلسة زوجية، قعدة زوجية، عرفتوا؟ ما في شيء، ما بخفي عنكم. شوية تبولة. okay. ال baby. ال baby. ايوه، هي هي انا من شوي كنت بدي احكي، لو ما حكيتي يا ننوش، والله أنا لو ما حكيتي كنت رح اطلب منك حقي ومستحقي ونفقة طلاقي. لمدة سنة، قبل سنة ما بقبل فيها، ورح تدفعي او بعمل لك منع سفر. هذا قرار جديد؟ ايه، هلا شوفي، انت عرضتي علي من قبل، بس انا ما قبلت، ما بدي مصاري، حبيت اخذه من هيك، بحب اخذه انا بالمحكمة مشان اخربط لك امورك وجوك وشغلك وحركات وبركات، عرفتي انه على اساس انا الفضحلة يعني. فانا يعني لا تخاف حد، ما بدخلك محل. ها؟ ما بدخلك محل. انا ليش تحمست؟ ما بعرف. انا شو دخل شو دخل؟ تبولة حبيبي. يلا رح اكل تبوله. عندي هون جديدة للزلم. نفقة طلاقي، لكن شو ان شاء الله مفكرة انت؟ نفقة اولادي وطلاقي هي اكيد بدي اخذها منك. ها؟ اذا ما كله بيتغير، بكره بتشوفي اذا ما بصير للزلمه له نفقة وبتقول يا ريتشو. هاي تحديثات 2026؟ هي شوفي ممكن تاخذ لها سنتين ثلاثة أربعة، عرفتي؟ بس بالنهاية رح يصير لنا نفقة نحن، وناخذ من حقنا ومستحقنا ونفقة طلاقنا. ما بدفع. شلون ما بتدفع؟ بعمل لك منع سفر وبحبسك. شو مفكرة يعني؟ انت؟ شو مفكرة انت؟ بجتمع عليكي انا وجاراتي هيك. ايه شو مفكرة انت؟ انا سهل؟ ايه مفعلة وضعية المكيودة تبعي هي مفعلة انا، وما بتشوفي اولادك. يا لطيف. الا لتجي لعندي لقدام باب البيت ولحالك لحتى اسمح لك تشوفي اولادك. والله. شو مفكرة انت؟ لا حبيبي والله بعتذر، تربية اهلي ما بتسمح لي لا اجي لعندك ولا تجي لعندي. هذا الحديث اذا كنا منفصلين. طبعا. ايه الى ننفصل بنحكي. هون تخيل جيب له الثالث بسلامة. هون بدي الثالث وبدي الرابع وبدي الخامس وبدي العاشر. خلينا على الرابع حبيبي. اريدك ان تتحولي الى ارنبة. أنا والله. خلينا نقوم بخير وسلامة الولد. الله يقومك بخير وسلامة، الله يقومك بخير وسلامة يا رب. بالرابع يعني حسب المولود. الله يقومك بخير وسلامة يا رب، وهيك ويبعد عنا ويقدرنا انا والولاد انه نسعدك. عم يتحمس كثير من المشاهد اللي فوق. عم يتقمص مشاهد كثير. معقول انا ايه هذا دور تمثيلي حبيبي. حبيبتي لازم دائما استمر، يعني دائما الممارسة. ليش؟ لحتى ما انسى، عرفتوا؟ لحتى ما انسى. بس اوعك تفكر تعمل هاي الممارسة على طول، لانه انا يمكن عقلي يفصل. شو يعني يفصل؟ يعني شو؟